يا البنات المنيشيرو كدير ال permis الحاضر يعلم الغيب. استعدوا واربطوا حزام الامانة، والى ما غرت علي بابا عند حسيكو. نشوفوا 2 المليون منين جات. وحميمصه طبعا برعاية الكادوهات الغاليه، هدايا من ذهب يا اختي بلاستيك. مش عارفه شكون هي تجبدي 2 المليون راجلك ويشري لك 50 درهم ديال البلاستيك. عمرها وقعت لكم؟ ما وقعتش. ما ترسم ويا اختي ويهزك بالمريزقه واحد تكونوا رزيقه وديالي والله ما داخلين معاك زحم. عارفنا ديالك غتهلا فيها، ماشي هي مسكينه من يتم الى يتم، لا حول ولا قوة الا بالله. بالعكس كانت عندهم والله الا لابسه احسن، كانت دايرة بيجامات فنين ودايره بانطوفات فنين ودايره شيلان فنين. دابا ولات غا اللي شط عليه شي دربازه يلوحها. ايوا يا البنات وكانت غليوضه وقلبي بزا وحميمره. ايوا دابا ها نتوما تتشوفوا سلتات والله العظيم تتشوف الصفة ديالها. راه البنت يلاه 21 عام، غير داك حيت ما عظمها ما كبرش، اما راه حريرتها حريره تبان 30 عام غا بالضغط النفسي. ايوا يا اختي السيدة الاولى في مملكة المغول بدات كتحضر ال permis وبغات تخرج الطوموبيل يا اختي باش يفقسوا. غتمشي لتركيا طبيعة الحال باش يفقسوا المغوليين ديالهم على الاتجاهين سي بودرباله والحاجب، فغادي ياخذوا خطوات اوليه يعني في العائلة. لا لا ال double بيسبقهم المخيصر، جابها جاب ال double بهنيه عليه. ايوا السفر خارج الوطن الا داروها غادي يكونوا هما السباقين طبيعة الحال. وحده من العريسات غادي تمشي مع كما قلت لكم المليارديره. ايوا وسميتو والله اعلم شكون اللي غادي تمشي فيها مع داك الشيخ الحكار، ما بقينا عارفين. هو normalement كان في العادي انها تمشي مع تيتيش، ولكن علاقتهم على ما يبدو ما بقاتش كما يجب. وسميتو ما تنظنش بلي هي غادي تمشي، كنظن غادي تمشي حميمصه هي وحسيكو هما اللي غادي يمشيو معاها. ايوا المهم اللي مشى معاها غيمشي، ما خايفينش على تيتيش، الصراحة هي قوية وان شاء الله يعني الوجهة ديالها تكون اوروبا ماشي تركيا. اما تركيا ولات في المتناول ديال الجميع، داكشي اللي كتمشي فيه في المغرب وتقد تمشي به لتركيا، يعني ساهل الحال. والاخر قدمت ان شاء الله تمشي لاوروبا تلتحق بالاخوات ديالها، لان ديك هي الوجهة اللي مسطرة في الدماغ ديالها. داكشي علاش زوجات، اللي كيقولوا علاش زوجات خوت اختها الخارج، هي راه programmée انها ترحل الام والاب والاخت والزوج ان شاء الله. الله يسهل عليها الصراحة، اللي كيتمنى شي حاجة الله يلحقوا لها، الله يلحقوها، الله يلحقها له ويلحقنا ليها حتى حنا. ايوا بالنسبة للاخر سميتو اليوم يا اختي حسيكو لقى 2 المليون في مغارة علي بابا في بيتهم العتيق وغرفتهم العتيقة يا اختي بخشب الارز يا اختي، وجبدوا 2 المليون. قال كان ناسيها وتلفى ليه، والصراحة الفرحة ما عطيها حتى واحد، ما عرفتش كاع مالو، تقول ما معشيش سيمانه. ايوا يا اختي ومن طبيعة الحال حيت ربي سهل عليه غيتفبر على المدام. ايوا المدام شرا لها البلاستيك يا اختي، شرا لها الجلدة، شرا لها الكرسي، شرا لها ديك باش كتجمع ال bagage ديال الحمام، وشرا لها سميتو سطل، وشرا لها جوج غرافات ديال الماء. نسيتي واحد السطيله اخرى صغيرة كنت ديتيها ديال اللوضو، منها تهزي فيها الماء اللوضو ومنها تلعب بها البنت، هذه نسيتيها. وشوفي الا باقي غيتفبر معاك بواحد 260 ريال اخرى، وسيري جيبيها باش تكملي الاخر ديالك، باش تكملي سميتو الطاقم ديالك العجيب، طاقم من ذهب، طاقم بلاستيكي من ذهب، طاقم الحمام من ذهب. الحمام صحيح جبدات له 2 المليون ولا اكثر في مغارة علي بابا ديال سيدي عدي، فهو فرحان. وهنا يعني رشيدة تدخل الخط وكتقول بلي ديك الدار مريزقه وكانت كتجمع فيها وتتلقى فيها الى اخ الى اخ، وقالت ندمت اللي خرجت منها. صراحة الله يرزقها الصراحة، واكلها الصراحة يعني واكلها في صمت، ولكن المهم هي راه تدير جهدها على وليدات، هذا هو الأهم. فين كيمشيو فلوسها حتى هي الله اعلم، الله يسهل عليها وصافي، هذا ما نقولوا يسهل على الجميع. ايوا والاخر كما قلت لكم المنيشيرو غادي دير ال permis ان شاء الله تاتي تيجي ديرو. الصراحة قالت لك الا دارت وحده تكفينا. ما متفقاش معاك في هذه تيتيش. الصراحة انت اصلا كتبغي تخرجي مع خواتاتك. اميمة ما زعمتش على السوقان واخا دوزاتو. فدوى ايضا قالت لكم داك النهار ما كنقدش نسوق هنا في المغرب واخا كتسوق، وانت اصلا اللي زعيمه وكتبغي واخا كاع هما كيسوقوا، يعني راه انت شي مرات تبغي تاخدي باك للطبيب، تاخدي ديري جلبه لوليداتك، تبغي ترجعي نيت للدار، كتبغي يعني ضروري خصك دوزيه انت، واصلا كتسوقي. شفناك بزاف ديال اللقطات كتسوقي وعاجبك القضية. حتى اليوم حطيتيها في ال story انك فيها نيت شاده البوله. صراحة واتاتك، ديري هنيت باش سميتو في النهار ما يساليش راجلك، راه تقضي المسائل ديالك بوحدك وتهزي والديك، انت اللي محتاجه اكثر، وخصوصا انا الاب ديالك دابا مريض. ايوا بالنسبة للفيديو ديال باهم البارح فاش كان حكار وكيقسم في الفلوس، ولا عطيتي لهادي ولا خليتي هادي ولا هادي ولا عطاتنا ولا عاوناتنا ولا سميتو. الصراحة يعني عجبني الراي ديال رشيده فاش قالت له يعني دائما عطيو العريسات كيف كيف وخلصوهم كيف كيف وما ديروش الفرزيات قبل ما ديروا لنا المشاكل. وعندها الحق الصراحة نيت، يعني خص الاخر يكون داكشي بالاتفاق والورقة والستيلو، وحيدو ديك عطيت ودرت، راه هما اللي خدامات، راه هما اللي خدامات، عطيت وفعلت وتركت. والصراحة يعني الطريقة باش كتقسموا normalement راه ما خداماش البنات والله العظيم، كضروا راسكم. واخا راه تيديروا العقار راه حتى حاجة ما تتمشي في اتساع ولا شي حاجة، ولكن حتى نتوما من حقكم انكم ديروا، ماشي كلشي يكون بسميتهم. الاخر يعني بداو على الاقل داك la part ديال كل زوج تقسم عاوتاني على جوج، بلاصة ما تبداو تقسموا مثلا على 3 قسموا على 6، تقسموا على 4 قسموا على 8، كلها ياخذ حقه ديك الساعة وسميتو كل واحد يتصرف بداك الشيء اللي عنده، ماشي هما ياخذوا الحصة الكبيرة وانتم تاخذوا التفاتف. والدنيا ما مضمونه لتا واحد، وكل وحده عندها خصصها، يعني راه بحال سميتو. اما باش يقول بنادم عاون عاون، راه الاخر تيتيش اللي مطلعه القناة، ما يجيش شي واحد يقول لك عاوناتها، راه normalement داك الذهب تشريه لها، راه الا دارت لها الذهب راه هي دايرة الطوموبيل ودايره الديور ودايره، وهذه هي تدير ال permis وهي تتحقق الاحلام ديالها، حاجة فوق حاجة، حاجة فوق حاجة، وكتمصهم نص. فسميتو ما يجيش هما تيعطيو جهدهم وطاقتهم وولادهم وخصوصياتهم وهادو، حاطين وجههم ووجه تصيلتهم وجه وليداتهم للعين، وهي حتى ولدها ما تيبانش. يعني ماشي غير هي ما متحفظاش غير على الزوج ديالها، متحفظه على ولدها، متحفظه على دارها، ما تتصورش بزاف، متحفظه على كوزينتها، متحفظه على بيت النعاس ديالها ما كاينش اللي كيعرفو، متحفظه على كلشي الخصوصيات ديالها، متحفظه على الاملاك ديالها، متحفظه على ديبها الذهب ديالها. يعني شكون اللي واكل الدق؟ العريسات هما اللي كلشي حياتهم مفروشه، وفي نفس الوقت ما كيحققوش نفس الاهداف اللي كتحقق. ونتمناو يعني من تيتيش ولا رشيده ولا انهم يفيقوا ما خلص سميتو الفرارة كفتها حميم كفتها المريزقه فاش تسمعها كتحل فمها يعني يدور على وجهها الودنين ها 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 صا قلتي ها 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 حتى تولي تضحكي على راسك ديال الراس المشوط. وعقلي عقلي الا ما فقتيش قبل الوقت قبل ما يفوت الفوت. ايوا هذا ما كان البنات. سميتو بالنسبة كما قلت لكم القسم خلاص ما كانش يعني شيخه حكار ما دار فيها ما يصلح. سميتو ما التعامل ديالو صفر مع الاخرى. اما اللي كيقولوا ايوا راه البارتما واحد سميتو قالوا لك في شي تعليق وراه غش ديك الساعة حميم صف في البارتمات. البارتمات راه مفروقين، راه البارتمات هي السفلي، وهما هو علاش كيعطيها دابا هاد القيمة هذه الشيخ وداك الشيء، حيت هما راه ساكنين في السفلي. السفلي هو الاخر، هو السفلي دابا هو ديال حميمصه، وهو فاش ساكنين وهو اللي كيستافدوا منه، هو اللي كيجلسوا فيه. الوسطي راه مؤخرا يعني عطاوه الدق في هاد الفيديوهات الاخرين. فاش كيقولوا دابا يعني المنيشور راه كتستافد منها تيتيش، راه الصالون ديالها واكل الدق، ال séjour ديالها واكل الدق، بارتمتها مفرشاها واكله الدق وديالها هي. راه شنو بيناتهم؟ كما طلعوا الفوق كما تمشيو لدار المنيشير، ولكن لا، هي خصها تبقى مرتاحة ودارها تبقى مرتاحة وكل شيء وتمشي. راه حتى في الفيديوهات ديال الروتين ديال الاكل راه تخرج تدخل غير فاش يكونوا بغاو يحطوا الماكله، يعني في الوقيته في الاول ديال الفيديو فاش كيكونوا كيطيبوا راه ما تتكونش حاضره نهائيا، تيبغيو يحطوا الماكلة عاد كيصونيو عليها وتتجي وتجيب راجلها وولدها ويتغداو. فهما اللي تيعطيوها وهما اللي دايرين لها كلمة القليل، وهي اللي كتستافد منهم وتتمص دمهم. فما يجي حتى واحد يقول لا واه عاونات لا واه ما عاونات. يا الشيخ الحكار فرش لولاد الناس فين يجلسوا ولادك، راه سميتو اييه تقد تشمت بنادم، ولكن ربي شاد الميزان من الفوق. ايوا هذا ما كان، يعني سميتو الله يدير الخير. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، واللي وصل معايا حتى لهنا ما ينساناش من واحد ال like واشتراك، ومع السلامة وفي امان الله.